تفضلوا تفضلوا. باشا اللي البلغاريين كل هالقد وجوههم بشوشه؟ ما بعرف، بجوز هيك الله خلقهم. من هون. تعالوا تعال يلا. يلا خلص انتوا انزلوا وانا بضل هون. نوب ما حذرت. يلا يلا انزل بسرعة يلا لشوف. من هون من هون. تفضلوا. شرفوا. اخواتي كل واحد فيكم يشوف صندوق. هيك قولتك نفتحهم كلهم؟ برأيي هيك اضمن عمام، خلونا نتأكد. ماشي. هذا سلاح أوكراني ما هيك؟ مزبوط. هدول تمام يا مان. نحن اولاد سوق باشا وخضرجية، فتفقد لي سفل السحارة. يا عم شو هاد؟ شو في؟ انتوا عم تضحكوا علينا ولا؟ افتحوا له! وين افتح الباب! افتح يا واطي! افتح! ما تتحركوا من هون. يا صبر الله على هالقصة. بعد شوي. افتحوا يا محضرين. ما راح يفتح. لعمة شو هالحبسة اللي حبسونا اياها؟ المصاري معك عمين ما؟ ايه معي المصاري معي، ما بياخدوها على جستي. لك شو عم يلعبوا فينا؟ ما رح نطلع من هون يعني؟ لما نطلع شو رح يصير؟ شو مفكرين حالهم هدول؟ افتحوه! لك أول ما بطلع من هون إذا ما بنسيكم حليب أمهاتكم اللي رضعتوه يا كلاب ما بيكون اسمي باشا. لك بعد لي هيك. افتحوا افتحوا. ما رح تفتحوا الباب؟ لك يا جدبان المصاري ما رح تجوا لتاخذوها مني، وقتها بعرف حسابي معكم. افتحوا الباب! لك افتحوا. سمعوني شوي شباب. فهمناها. هلا رح يجوا ورح ياخذوا المصاري، بس بسبب هي رح نكون عايشين يا ترى؟ هالشغلة مو أكيدة.